اهلين يا محمد، اهلين محمد. بفهم انه انت اجاك كثير مدح بالمرورك بال prime من استاذ الياس، من امير، من الكل، وبفهم انك تتفاجأ انه انت اليوم nominé. فعلا القصة لها علاقة بشيء رح اتركه لاساتذه الصوت يفسروا لك اياه، اللي هو انه محمد عنده قدره كثير اكثر من هيك ما عم يعطينا اياها. محمد، انا رح احكيك directly عن القصص اللي عم بتصير بالصف وانا مش عم برجع اشوفها وقت عم تغني مثلا بال éval امبارح او شيء. انا بالنسبة لي امبارح يعني كل اللي اشتغلناه بالصف هذيك اليوم مع وضعية الجسم والرقبة والحنجره وقد ايه فسرنا التوازن تبع الصوت والشد والنفس وهو كلهم هو كلهم كرمال يلبوك تقدر تعمل projection للصوت تطلعه ويلمع ويرن وهول كلهم. هلا انا ما شفت منهم شيء امبارح صراحة تطبقوا، ونفسك كنت قاعد وكابس على النفس وشادد على رقبتك وما كنت مرتاح، واكيد بالطبع الصوت ما لبى قد ما لازم، يعني ما كان في شيء غلط، بس غيرك عم بيلقط هول الاشياء وعم بيطبقهم، واليوم انت بمنافسه وانت هيدا الشيء بتعرفه. شانتال، انا ما بخاف عليك، انت بنت حرزانه وفهمانه ومثقفه. الجمود هيدا اللي وصلك لهون، لانه فيك تعطي اكثر بكثير وعندك مدى صوت كثير كبير. ما توقفي هون، يلا هاي الهزة يمكن توعيكي وتفكري وين بدك تروحي واي طريق بدك تاخدي. موفقة يا بنتي. اكيد انت عندك خامة صوت كثير حلوة، بس انت ناقصك بعد نضوج بصوتك، نضوج بأدائك، يعني تعرفي تأدي كل غنية حسب اللي بيلبق لها، تعرفي تستعمل العرب اللي مش عربة وحدة أنا بعرف أعملها بحطها بكل المطارح، بكل القفلات، بكل العرب. وبالنهاية أنتم هون جايين تتعلموا، وبدنا إياكي قد ما فيك قد ما فيك تاخدي قصص تقدر تفيدك تتنضج لك أدائك وتخليك تصيري أحسن. حنان، أنا مش خايفة عليكي، مش خايفة عليكي إذا ضليتي إن شاء الله بتضلي، وإذا فليتي مش خايفة عليكي، لأنه شايفة فيكي كل مقومات ال star، يعني وأنا شايفتهم وأكيدة إنه أنت ما رح يوقف، ما رح توقف مسيرتك لستار أكاديمية، رح تروحي لأبعد بكتير. وبعرف إنك بتستحي، وبعرف إنك خايفة شو بدهم يقولوا عنك، وما تعملي شيء غلط وما ينحكى عنك كلمة غلط، وبعرف قديش مهم لإلك إنه صورتك تكون مشرفة لعائلتك ويعني للمحيط تبعك. كوني أكيدة إنه أنت كل شيء عم تعمليه هون هو عم تعمليه بأجمل صورة. دخلك عم تبكي شيء ما بكينا؟ لا لا أبدا أبدا. ما حكينا على الشكل الحلو كمان، بعد ما حكينا على الشكل يلي بنفتش عليه لما بدنا نجيب ممثلات للدراما. ميرسي. عشو الخوف؟ هيدا شرف لإلي أكيد. عشو الخوف؟ حلوة وموهوبة للتمثيل، ما أنا بتلقط تلقيط. عشو عم تخافي؟ بهرينا. Okay. Okay؟ Okay. يلا bonne chance. Thank you. Bye.